آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله انصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت فاطمة عنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر عليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام صلوات قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام یا قرۃ عینی و ثمرۃ فؤادی بآواز بلند صلوات پڑھیں فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم إن جدك وحاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم ومع ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لي وحي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم أتيته نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء بآواز بلند صلوات ادخل برسول الله بطرف الكساء وما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي
وخاصتي وحامتي لحمهم لم يدمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزني ما يحزن وانا حربا لمن حاربهم وسلما لمن سالهم وعدوا لمن أعداهم ومحبا لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة أبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب أتأذن لي أن أبتل الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل عليه السلام معنا تحت الكساء فقال لي إن الله قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في معافل من معافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وافت بهم الملائكة واستكبروا لن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فوزنا وفاض شيعتنا ورب الكعبة الصلوات. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة ما ذكر خبرنا هذا في معافل من معافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين وفيهم محمون إلا وفرج الله همه ولا مغمون إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسويدنا وكذلك شيعتنا فاضوا وسويدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. صلوات پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے. مل کے درود پڑھا کریں اور تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں. جو پیچھے آ رہے ہیں انہیں آتے ہوئے زحمت لو. مہربانی کریں مجلس کا ماحول بنائیں. تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں. اب آپ کے سامنے بہت پیارے مداخان ہیں مولا کے. بہت پیارے ذاکر ہیں. ذاکر عرفان عباس نوتک ذکر محمد وآل محمد بیان فرمائیں گے. ان کی حوصلہ افزائی کے لیے اور ان کی آمد کے لیے باواز بلند صلوات پڑھیں مل کر.